الفاتحة على شهداء البصرة طلابنا. ألف رحمة على كل طلابنا اللي استشهدوا بحادث البصرة. بس خلينا نرجع شوية بالموضوع. شنو السبب؟ شوف، يجيك واحد، طبعا المحافظ طلع بتصريح سخيف يقول احنا من هو اللي يتمنى انه يموت لطفل او يصير حادث، احنا ما حد عندنا يتمنى. شوف يا محافظ البصرة، لانه انتم فاشلين فما عندكم غير التمني وتفسير الامور باشياء سخيفة ومبررات سخيفة. ليش؟ انت لما تجي ما تحط جسر مشات.